انت مخطي عدل الميلة وسارع يا نبيه، لا تاخذك هوج الليال المظلمة بحلومها. الرجل ما هو يجهل اصحابه ولا يسمع فخيه، عيب عليه تلبسه بعض الوجيه وسومها. فبالعراء ما يلبسه رجال محسوب ونزيه، حذراك من بعض النفوس اللي تبث سمومها. ربعك احزامك دون شك ودون ظن ودون ليه، اقدم على العليا وناطح قومها بسلومها. وان كانوا المخطين لا تنقد ولا ترجع سفيهم، شدتك لك لخت لنياب وابدت لومها. وان كانوا المخطين لا تنقد ولا ترجع سفيه، هم شدتك لا كشرت لنياب وابدت لومها. تاقف بجنبك لا الموقف عليك وتحتويه، وترقى على رؤوس النوايف هيبتك بعزومها. يا كم دمحنا زلت الخاجل لاجل وقفات بيه، يوم المتارس تشتكي من زود ضرب خصومها. يا كم تغيفنا علشان الغبي يصبح بديه، نرضي طموحه والشدايد عارفه زيزومها. ما هو بعيب انك تماشي صاحبك ولا تجيه، العيب لا هجت ركايبكم بغير حزومها. عشنا الحياة وعلمتنا كل درس نشتهيه، يلي تجاهلت البشر لا يجهلك مفهومها. هذا جوابي ما يبي له لا فهيم ولا فقيه، واضح كما شمس السماء ولا سوات نجومها. سلامتكم.